عمرك فتحت اليوتيوب وكتبت ازاي اتعلم برمجة ولقيت 100 فيديو كل واحد بيقولك تبدأ بطريقة مختلفة؟ او لو انت طالب حاسبات زيي اكيد حسيت انك تايه ومش عارف تبدأ منين. انا مريت بنفس الموقف ده. تعال اقولك. انا زياد هيثم، طالب في كلية حاسبات، وزي اي حد في البداية كنت تايه وبضيع وقت كتير على اليوتيوب بدور في المحتوى، ولكن اكتشفت ان المشكلة مش في المحتوى، المشكلة في ان يكون عندي خطة واضحة ماشي عليها. وعشان كده عملت قناة زيرو كود، وهيكون الهدف منها ان هي توجهك بالظبط هتبدأ منين وهتسمع الشرح من مين، علشان الرحلة تكون مسارها صحيح بإذن الله. لكن أنا مش هشرح لك كود، هوجهك للي يشرح لك صح، ونتابع الرحلة سوا من خلال إن احنا نعمل مشاريع نعرضها على بعض بإذن الله. السلام عليكم، ورجعت لكم تاني مع تفاصيل الرحلة بتاعتنا إن شاء الله. هتكون مقسمة إلى 4 أقسام. القسم الأول الأساسيات، ودي هتتكلم عن أساسيات الكمبيوتر وأساسيات لغة البرمجة وما وراء الكواليس في لغة البرمجة، وده هيكون أول قسم معانا. تاني قسم معانا وده هيكون لغة البرمجة، هنركز إن شاء الله على لغة أساسية ونفهمها كويس ونطبق عليها بعض الحاجات البسيطة عشان نفهم كويس اللغة ونتقنها. تالت قسم معانا الأدوات، ألا وهي حاجة زي فيجوال ستوديو كود وزي شات جي بي تي اللي لازم تدخله في حياتك كمبرمج لأنه هيسهل عليك حاجات كتير جدا. رابع قسم معانا ألا وهو المشاريع، واحنا هنبدأ بإذن الله في حتة المشاريع إن احنا نعمل مشاريع صغيرة، وبعدين نبدأ نكبر في المشاريع لحد ما نعمل مشاريع كويسة إن احنا نضيفها في البورتفوليو، عشان لما نيجي إن شاء الله نقدم على أي شغل يكون معانا البورتفوليو الجاهز بتاعنا. والأجمل إنك مش هتمشي في الخطة دي لوحدك، أنا كمان همشي فيها معاك كطالب حاسبات، وهشاركك فيها يومياتي وإزاي بذاكر وإزاي بنظم وقتي بين الكلية وبين الكورسات، وإيه اللي فعلا بينفعني وإيه اللي بيضيع وقتي. القناة دي معمولة مخصوص ليك لو أنت طالب في كلية حاسبات أو مبتدئ في البرمجة وعايز خطة واضحة تمشي عليها خطوة بخطوة. اشترك دلوقتي في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل خطوة أول بأول، وصدقني لو مشيت الرحلة دي للآخر حياتك هتتغير تماما كمبرمج. ويلا بينا نبدأ أول رحلة مع بعض.